أهلا بيكم يوم جديد ويوم سعيد عليكم بإذن الله. هنستكمل مع بعض باقي جولاتنا من محطة مصر، وبما إن إحنا في محطة مصر ما نقدرش ما ندخلش المسرح الروماني ونشوف كل التفاصيل عنه ونشوف حكايته إيه. يلا بينا مع بعض ندخل جوه ونشوف سعر التذكرة كام ونشوف جمال المدرج اليوناني. سعر التذكرة 20 جنيه لأي فرد، وللطالب بتكون 10 جنيه. احنا دلوقتي هندخل من البوابة على طول هنلاقي قطع أثرية موجودة ومنحوتات أثرية وجدران قد تم اكتشافها عند قلعة قايتباي. طبعا دي كلها رسومات ومنحوتات منقوش عليها حاجات فرعونية. هنشوف دلوقتي بعض التماثيل وبعض الآثار اللي موجودة في المسرح الروماني. طبعا كل شكل من الأشكال اللي موجودة قدام حضراتكم مكتوب تحتيها كل التفاصيل عنها. هنشوف مع بعض دلوقتي من خلال الفيديو كل التفاصيل وكل حاجة عن القطع الأثرية اللي موجودة ديت. تابعوني في خلال الفيديو. هنبدأ مع بعض دلوقتي جولتنا من المدرج اليوناني. يا ترى موجود فين المسرح الروماني؟ المسرح الروماني موجود في منطقة كوم الدكة. اكتشفوه ازاي؟ اكتشفوا الأثر ده. بدأت قصة الاكتشاف في أوائل الستينات بقرار بإزالة الأكومة والتلال من الأتربة اللي اتكومت من ترعة المحمودية علشان يبنوا مكان حكومي في المكان ده. وأول ما بدأوا الحفر ظهر أجزاء من المدرج اليوناني، فطبعا توقفت الحفر أو أعمال الحفر فورا، وبلغوا مصلحة الآثار. مصلحة الآثار في الوقت ده استعانت بالبعثة البولندية اللي كانت شغالة بالقرب من المكان ده للبحث عن مقبرة الإسكندر الأكبر. ساعتها افتكروا إن مدخل المسرح الروماني ده هو مقبرة الإسكندر، والعالم كله في الوقت ده اتكلم عن مصر، وزاد النشاط والحركة السياحية في ذاك الوقت علشان الاكتشاف. بس وبعد كده اكتشفوا ان لا، مش مقبرة الاسكندر ده. طلع المدرج اليوناني. مقبرة الاسكندر لم تكتشف بعد. يا رب نلاقيها هنا في اسكندرية، انه اكتشاف عظيم جدا. بإذن الله هنعمل حلقة عنه، عن الاسكندر الأكبر وعن الآثار الغارقة. طبعا المدرج اليوناني بيرجع لأوائل القرن الرابع الميلادي. وحابة أقول لكم كمان إن معظم الاستكشافات هنا في اسكندرية اتلاقت بالصدفة. دي كلها قطع أثرية زي ما قلت لحضراتكم، كل قطعة مكتوب تحتيها معلومات الخاصة بيها. كل القطع دي تم اكتشافها عند قلعة قايتباي. هتستمتعوا فعلا. خلوا المسرح الروماني في خطتكم لزيارة اسكندرية، لازم تيجوا تزوروها انتوا واولادكم. هتستمتعوا جدا بالمنظر ده. قطعة من تمثال ابو الهول، قطعة اثرية لونها اسود. كل قطعة منقوش عليها حاجات بالآثار الفرعونية. مصر فيها حاجات حلوة جدا، من حقنا ان احنا نعرف ولادنا عليها علشان يتباهوا بحضارة مصر. كل الجمال اللي انتوا هتشوفوه ده ب20 جنيه بس للتذكرة. هنشوف مع بعض دلوقتي. هننزل من سلالم المدرج علشان نشوف المعلومات كلها عن المسرح الروماني.
هسيبكم لحظات مع الجمال اللي حضرتكم شايفينه ده. هننزل دلوقتي من على السلم علشان ندخل نشوف كل التفاصيل عن المدرج اليوناني ونستكمل باقي جولتنا مع بعض. الشكل جميل جدا، في طلبة كتير جدا كانت موجودة في المكان. طبعا كل مكان مكتوب لوحات إرشادية عن التفاصيل اللي بتخص المكان ده والمعلومات كلها اللي لازم تعرفها عن المسرح الروماني، وكل منطقة مكتوب عليها كل المعلومات الخاصة بيها هتلاقيها موجودة في المكان. كلها عبارة عن قطع أثرية. ده المدرج اليوناني أو المسرح الروماني كما يطلق عليه. المسرح الروماني أو المدرج اليوناني هو عبارة عن مدرج على شكل حدوة حصان زي ما حضراتكم شايفين، أو حرف اليو. بيتكون من 13 صف من المدرجات الرخامية ومرقمة، وكل مدرج مرقم بحروف وأرقام يونانية كانت لتنظيم عملية الجلوس. أولها من أسفل ويتسع لحوالي 600 شخص، وهي مصنوعة من الجرانيت الوردي. طبعا دي كلها منطقة خاصة بالحمامات الخاصة بالمسرح الروماني. آثار بلدنا جميلة جدا، لازم نهتم ان احنا نعرف اكتر عنها، هنستمتع بيها نخلي ولادنا كمان يعرفوا تاريخنا. تاريخنا عريق والله يا جماعة، وعندنا حضارة مش عند اي حد. اسيبكم لحظات مع جمال المسرح الروماني او المدرج اليوناني. بس يا ريت ما تنسوش لو اول مرة حضرتك تشوفنا على القناة ما تنساش تشترك فيها، ولو حضرتك موجود معانا ما تنساش تدعمنا بلايك. اشوفكم على خير، وانتظروني في جولات كتيرة جدا عن الاماكن الاثرية في اسكندرية وشواطئ ومصايف اسكندرية. سلام عليكم.